زين هاي بلوغر قالت ما اتزوج الا ابو توك توك، على الغيرة الشايل، على الغيرة الشايلها ما اتزوج الا ابو توك. بشر ايش خلفتوا؟ كيان ملوكه؟ لا كيان ولا ملوك. ها تاخرتوا بالخلفه، عادي راجعوا طبيب راجعوا. حبيبي ما تزوجنا اصلا، شلون خلف؟ ها شو ما تزوجتك؟ ابد. علم والله علم. لا. ابو التوك توك علم، ما حد يتزوجه، شلون؟ لا تزوجت منو؟ ابو التاهو. تاهو علم والله علم. ابو التاهو علم. ابو التاهو علم، صحيح. اقول لك هذول اللي فازوا بالانتخابات هم يمثلون الجماعة. ذول. اتذكر شفتهم وانا هناك، شفتهم فازوا وراحوا بالتوك توك، صعدوا بالتوك توك وراحوا للبرلمان. هم بس صعدوا بالتوك توك بس. بس صعدوا بالتوك توك للبرلمان، بس اقول لك هذول بعض المتظاهرين شالهم على اشتافاتهم ودوهم البرلمان. هم صعدوا على اشتافاتهم. صعدوا بس على اشتافاتهم وراحوا للبرلمان. وعلم والله عليهم. تدافع عن وطن ما بيك كرامات، بيك تموت بس ما بيك تحلم. تدافع عن شعب ما يقبل يعيش، عايش عن نفاق ويعرف يذم، يركع للكراسي ويمشي بالخوف، يكفر بالبساطة ويعبد الدعم. منو بيكم مستحوج الحياطين ورسم لوحة جميلة تصور الدين؟ شباب الظاهرة وخذلوهم هواي، ولو خذلانكم باد من الحسين.